سيارة جديدة. تعالوا سيارات جديدة، ما يريد يشتري تعالوا. wow سيارات وايد حلوة، خليني اشتري سيارة. هلا. أهلين، شو تريدين؟ أريد سيارة. يلا اختاري، هاي أول سيارة. هاي سيارة مو حلوة؟ لا. هاي سيارة باربي، هاي جديدة حلوة. مو حلوة؟ لا. عندك عربة الأميرات حلوة. wow وايد حلوة. حلوة فيها تاج وايد حلوة، تريدينها؟ لا. okay. عندك هذا السكوتر؟ لا ما اريد. عندك هذه السيارة وايد حلوة كبيرة فيها دبات تنفتح. wow سيارة وايد حلوة، أريدها. تريدين هالسيارة؟ نعم. كم هالسيارة؟ هذه السيارة 300. 300؟ ما عندي. شو أسوي؟ يتركها، خليني أروح أغسل سيارات أجمع فلوس. تعالوا تعالوا ميرين يا بابا سيارتها، تعالوا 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 يلا تعالوا. hi hi. ممكن تغسلي سيارتي؟ سيارة وسخة. سيارة شوية وسخة، خلينا ننظفها، خلينا نسوي صابون. خلص. okay يلا خلينا نشوف السيارة. wow سيارتك نظيفة جميلة، شكرا. عفوا، يلا اعطيني فلوس. شكرا. bye bye. إيدي تنظيف سيارات، تعالوا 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 بسرعة يلا تعالوا. هلا. صارت شوية وسخة، يلا نظف سيارتك. يلا خليني أرش. شكرا. عفوا. wow سيارتك جميلة، أعطيني فلوس. خذي. شكرا. bye bye. يريد نظف سيارته، تعالوا. هلا. أهلين. سيارتك وايد وسخة. يلا. رجعت وسخة. خلصنا، الحين أنشفها. السيارة. خذي. اوه يمكن الحين بدي تاخذ السيارة. هاي سيارتي الجديدة، خليني اسوق.